اي كاميرا خرسانه عرضها 12 سم تسليحها السفلي او العلوي اكتر من سيخين حديد، لازم التسليح ده يتحط على صفوف، وبين كل صف والتاني يكون في سبيسر او تخانات زي الكاميرا اللي ورايا دي كاميرا عرضها 12 سم تسليحها السفلي 3 اسياخ 16 ملي. الحداد قال للمهندس تسليح الكاميرا 3 اسياخ والكاميرا عرضها صغير يا باشمهندس، فهنحط سيخين بس بدل 3، والمهندس طبعا رفض لان ما ينفعش نقلل تسليح الكاميرا. فالحداد راح حاطط ال3 اسياخ جنب بعض بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وده طبعا غلط كبير جدا. طيب ليه؟ لان مفيش مسافة دلوقتي بين الاسياخ الخرسانة تنزل منها، فبالتالي الخرسانة ما هتنزلش تحت الحديد علشان مفيش مسافة تنزل منها، فالكاميرا كده هتعشش والحديد هيظهر من تحت. طيب ايه الحل؟ الحل ان احنا هنحط الحديد على صفين. اول صف هيكون فيه سيخ في الألزم ده كده وسيخ في الألزم ده كده، والسيخ التالت الزيادة ده هنحطه في صف تاني فوق الصف الأول، بس بشرط أو لازم نحط تخانات 16 ملي بالشكل ده كده على مسافات وليكن 50 سنتي، ونيجي نحط السيخ التالت اللي هو السيخ اللي في النص ده اليمادي او اليمادي فوق التخانات، فبالتالي هيبقى فيه مسافة تنزل الخرسانة فيها ما بين السيخ ده والسيخ ده، فهتنزل تحت الكاميرا، وبرده هيبقى فيه مسافة بين السيخ اللي هيتحط ده والسيخ اللي هيجي يتحط فوقه في الصف التاني، فبرضه الخرسانة هتتحط في المسافة بين السيخين والخرسانة هتمشي في الكاميرا كلها. علشان كده اي كاميرا عرضها صغير او اي كاميرا تسليحها كبير فنحط تسليحها على صفوف، وبين كل صف والتاني سبيسر او تخانات 16 ملي او 5 لينيا.